السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير ويلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. المهم هاد الخوت الخواتات كنقول لكم عواشر مباركة تدخل عليكم بالصحة باش ما كتتمناو. اليوم غادي نصاوب معكم طريقتي في تحضير مطيشه، ما كاين غير هاك امك هاك باك. المهم ولاد عمي هنا كيف ما شفتوا معايا، انا ماشي من داك النوع اللي كيجمد جمد جمد جمد، بانوا لي بقاو يجمدوا حتى الدراري مع الرجال. المهم هنايا مطيشه كانت عندي كثيرة ديما، يعني ماشي غير هذا، يعني دائما هذه هي طريقتي فيها. صافي كنشدها كنغسلها كنديرها في الكوكوط كنسد عليها. انا راه سديت عليها حتى دقدقات نيت طابت مزيان، حيت ما ديش الصفايه دايرة ما غاديش نصفيها، غادي نطحنها وغادي نخليها بكلشي ليها باش تطحن معايا مزيان، حيتاش انا ما عنديش الصفايه واسعة. خديت الاولى ما بغاش تدوج، خديت الثانية ايوا صافي، يعني خديت جوج صفايات هكا قبل مطيشه وما كيدوجوش ليا يعني بواحد الصعوبة، وكيدوجوا غير عالمه، يعني ما كي مهم ما يصلحوش انني نصفي فيهم مطيشه. واخا داكشي علاش طيبتها مزيان، كانوا عندي شي قشرات في سميتو هكا في القشور ديال مطيشه، كانوا عندي حتى هما في الفريغو حتى هما درتهم. المهم طحنت كلشي، القشور ديال المطيشه ما تلوحوهمش، بقاو تخبيوهم، يعني هكا فاش تكون تقشروا في مطيشه خبيوها، يعني حيدوا مع شي ديال سميتو، ماشي تحيدوا غير الجلدة وحدها، يعني تكونوا كتنقيو يعني براحتكم، يعني ما تبقوش تحاولوا تحيدوا غير الجلدة. صافي كتقشروا مطيشه وكتقطعوها لصليده ولا المهم على حسب على فين غتستعملوها. دوك القشور احتفظوا بهم في الفريغو، تكون عندكم واحد الكمية ديال المطيشه هكا كثيرة كديروها معاها كطحنوها. هذوك القشور كيخليو لنا مطيشه اللون ديالها كيجي احمر. صافي هنا كيف ما قلت لكم طيبتها مزيان، غادي نطحنها، ما غاديش نصفيها حتى الصفايه ما كتصلح لياش انايا نصفي بها. المهم انا طحنتها مزيان وانتم على حسب. هنايا غادي نجيب بلاستيكات عاديين وغادي ندير القياس اللي انا عارفه غيكفاني هكا في الحريره ولا هكا في الروز ولا المهم في شي حاجة هكايا في les pâtes، فالمهم كندير القياس اللي غيكفاني انا واخا. ايوا هذا ما كان. كنتو بغيتو ديروها البيتزا راه غتعقبوا ديروها وتعقبوا طيبوها، المهم مطحونه واجدة. ايوا هذا اللي كان البنات. المهم ما كنجمدش غير دابا ما عندي كثيرة، درت لها الطريقة هذه، نتمنى تعجبكم، طريقه سهلة ماهله بدون اي تعقيدات. صافي غندير القياس اللي غيكفاني وها نتوما معايا. نتمنى يعجبكم الفيديو، ولا عجبكم الفيديو كالعادة ما تنساوش واحد البصيمه وواحد التعليق يكون زوين، وكنقول لكم تبقاو في امان الله. المهم ها نتوما سديتها درتها هكا فهاد الطاسه هادي باش يبقاو مجموعين ليا هكا الميكات. ملي كنبغيو شي ميكا وكنكونوا عارفين روسنا اش غنديروها كنحطها فوق ال potager تا كتذوب، وهذيك الساعة راه كنقليو بها. نتمنى يعجبكم الفيديو، كنقول لكم رمضان كريم يدخل عليكم بالصحة باش ما تمنيتو نتوما وليداتكم وميماتكم وكاع الناس اللي عزاز عليكم. ما كاين غير هاك امك هاك باك والاخت. المهم نزب الله وتصادفتي مع الفيديو، والله احبك في الله، يعني بالعكس كتعجبيني بزاف الطريقة ديالك.